السلام عليكم خاوتي احبابنا، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم جاي نحكي لكم على nouvelle vidéo اللي يحكي على صباح الخير صاحبي، صباح الخير. صباح الخير. ça va؟ لاباس؟ بخير؟ لاباس. مين دخلت؟ دخلت من الباب، يعني دخلت من الثقة. جاري بغيت نطلبك في واحد الأمر ثما. باغي نعيط للعائلة. شكرا جاري. صحة، الله يبارك. bon كيما على بالكم، كيما شفتو كامل عندنا جيران وناس بكري واش يقولوا؟ يشري الجار قبل الدار. الجيران تاع بكري كيتكملوا ليا، surtout بين الجيران ولا هذا يدخل دار هذا وهذا يدخل الجار، يسقسي الجار ويريح معاه ويقصر. جاري لاباس؟ واش كاين؟ صحيح. جاري بغيت نقول لك واحد الحاجة وراني حشمة بزاف كاع. فاتح سيارة باغي نروح نجيب. واش دير بيهم ثاني؟ نروح نجيب العائلة تاعي. ما طولش ما طولش ما طولش ما طولش، شاو شاو. ما رحتش طليت على حميد، راه مريض هاد الايامات، راه في السبيطار. ما كاش منها، وراني داير معاه ثقيلة، لازم نروح نطلع عليه. السلام عليكم. سلام. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ محمد لاباس. راكم دايرين لاباس؟ مزيانين؟ راكم دايرين لاباس عليكم؟ بخير وافي دار كرام؟ والله في نعمه الحمد لله ربي. وانتم كي راكم دايرين؟ والله لاباس. كاش ما تسحقوا حوية، كاش ما ربي يعاونك جاري العزيز، ما يخصكم والو. سبحان الله، الرسول صلى الله عليه وسلم وصى على الجار وقال لكم تخصكم اي حاجة راني هنايا. ربي يحفظك. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. نروحوا للدار نديروا قهيوه وقعده زينة ونقصروا زين زين. واش رايك؟ يلا نروح. هيا بسم الله. بسم الله يا بسم الله. mais واش رانا نشوفو بكره؟ شري دار قبل الجار، ما عرفتك مشاكل ولا واحد ما يضيق واحد حتى اقرب الناس. الو. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راك سي جلال؟ لاباس خويا؟ يا درا اش درتي ديك الامانة؟ كيفاش؟ شنو هي كيفاش؟ الامانة 50 مليون. ايه الامانة. ايه خلاص، ايه الامانة 50 مليون. خلاص العشية ان شاء الله رانا نتلاقاو ونعطيك الامانة تاعك. هيا بربي العشية ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. صح اخويا صح، الى ما صح. السلام عليكم. شكير شكير يعني مع مشاكل. شكون مشاكل اخي؟ واش كاين؟ راك تعرف الدار خصني 400,000 مزير فيها هنا. مسحقة غير دير راني مزير فيها. معليش ربي كبير، ربي يجيب ان شاء الله، ربي يجيب ان شاء الله. هذوما المشاكل واش راح ندير؟ واش راح ندير؟ ربي يسهل ان شاء الله. اروح خلاص قاضي. ما عنديش. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، ما تنساوش max de partage. ما بغى لي غير نقول لكم سلام. اكسيون. bon كيما على بالكم coupez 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 coupez. شوف قابل الكاميرا، الكاميرا كاملة راك تشوف فيها en face لي جلال، احكم شو كام راك تشوف حدايا جلال بان بان فاهم. شوف ها راك تبان كيما صايب بان مليح، خلاص c'est bon كيما هاك تكون مليحة، راك فاهم. واش جاري لاباس؟ لاباس الحمد لله.